نحن الوحيدين جدا، لا نجتمع إلا في صفحات كاتب سوداوي يعرف عنه الوحدة. نحن أبناء حزن فرانز كافكا، فلسفة نيتشه، اكتئاب دوستويفسكي، وعبثية ألبير كامو. نحن كل الكتابات الحزينة التي كتبها أدباء مجهولون كانوا يعانون من الوحدة والحزن. نحن مقطوعة حزينة لعازف انتحر من الاكتئاب. نحن الخطوط التي رسمها فان جوخ بيد مرتعشة قبل أن ينتحر، الكلمات الأخيرة لداليدا قبل انتحارها، والرعشة الأخيرة لغاندي قبل أن يغتال. نحن أصحاب الجداريات الحزينة في الأزقة والحواري، قاطني العشوائيات الفقيرة من الحب المزينة بالكذب والنفاق. نحن أولئك الذين نسلوا من كل من كان يعاني من متلازمات الخوف واضطرابات الاكتئاب. نحن أولئك الذين يجلسون في الصفوف الأخيرة في المحاضرات، لا يلاحظ أحد وجودنا ولا يهتم أحد بغيابنا. نحن أصدقاء الليل والحزن والاكتئاب. نحن من لا يعرف أحد حقيقتنا، ومهما اقترب منا أحد لا يحظى إلا بالقليل جدا عنا. نحن الوحيدين جدا، لا يملكون شخصا يبكون معه على الأشياء التافهة قبل الهامة. نحن أولئك الذين اعتادوا الفقد والألم والوجع، الذين يتألمون لبكاء الأطفال، للمشاهد الدموية، وقد نبكي لمشاهدة مشهد حزين في فيلم سينمائي. نحن من لا نملك أي أسباب لأفعالنا، ولا نعرف كيف يمكن تبريرها أو حتى الدفاع عن أنفسنا. أولئك الذين اعتادوا السهر دون سبب واضح، من لا نملك مبررا للتأمل في السقف، في السماء، في متابعة أشكال النجوم، وقد نخلق من أشكال السحاب رفاقا لنا. نحن أصحاب الأدمغة العتيقة التي تفشل المهدئات في تسكينها، أولئك الذين يتعكر مزاجهم بكلمة عابرة، أصحاب المزاج المتغير بشكل متواصل، ونوبات البكاء والحزن المفاجئ. نحن الذين لا يهتم أحد بنا، فلم نعد نهتم لأمر أحد. نحن أصحاب الأسئلة الوجودية التي لا إجابة لها، من يعتاد الصمت في أشد المواقف التي تستدعي الحديث. نحن من لا تؤخذ كلماتنا على محمل الجد أبدا. نحن من نخلق الحجج لنعتذر عن حضور الحفلات والتجمعات. نحن أصدقاء الجميع ولا صديق لنا، أولئك الذين اتخذوا الموسيقى رفيقا لهم. نحن كل الأشخاص الذين يسيرون في الشوارع وقت هطول المطر، من يبكون في غرفتهم مساء ويستيقظون في الصباح كما لو أنهم لم يبكوا لساعات. نحن أصحاب الرسائل التي لم ترسل، والوجع الذي لا ينطق، والأمنيات التي لم تتحقق. نحن الوحيدين جدا، المزيفين أمام الناس، الصادقين أمام أنفسهم. نحن من لا نملك إلا قلوبا مكسورة، وأحلام محطمة، وأمنيات أصبحت في طوق النسيان. نحن المنسيين لكن لا ننسى، الموجوعين الذين لا يقدرون على إيلام أحد، والمسالمين حتى اعتداء البعض على مشاعرنا دون رد فعل منا. نحن الوحيدين جدا في كل شيء، في عزلتنا، في لحظات اكتئابنا، ولا يعرف أحد عن أوجاعنا. نحن من نبكي في صمت، ونتألم في صمت، ونصرخ في صمت. نحن المزاجيين المصابين بلعنة التفاصيل، والوسواس القهري، ومتلازمات الخوف والقرب والاهتمام. نحن صرخات الألم التي لا تسمع، ورعشات الحزن الخافية. نحن الذين لا نجتمع أبدا، لكن يعرف بعضنا الآخر. نجتمع في الحزن والاكتئاب والسكون والظلام الدامس وسط الزحام. نختبئ في المقاعد الأخيرة، ونختبئ عن نظرات الشفقة السخيفة. نحن الوحيدين جدا، كآخر طفل على الأرض في مدينة الموتى. كان هذا مقتطف من رواية كل الطرق لا تؤدي إلى روما للكاتب محمد طارق، اللي حاول من خلالها يعبر على واحد الشريحة من المجتمع
اللي الأفراد ديالو كيتشاركوا في مجموعة من الصفات كلها كتصب في نهر الحزن والاكتئاب. الاكتئاب اللي عرف واحد الاهتمام غير مسبوق من طرفنا، ربما كان وراء هذا الشيء الروايات اللي انتشرت على الانترنت بشكل كبير، وكذلك الصفحات اللي ولات مختصة في نشر كل ما له علاقة بالاكتئاب والحزن والمواقف اللي كتسبب للإنسان أزمات نفسية. حتى في صفحات الأشخاص على مواقع التواصل الاجتماعي. هذا الشيء من واحد الناحية هو إيجابي لينا باش نقدروا نعرفوا الداخل ديالنا اش فيه، ونقصوا من ديك السطحية ديال تفكيرنا، ونلتفتوا لشي أمور اللي ما نقدوش نشوفوها في لحظات فرح وسعادة. وحتى الروايات الكئيبة والصفحات اللي كتهتم بنشرها كتخلينا نقراو باش نتعرفوا ونتصالحوا مع ذواتنا. أما العزلة فهي الملجأ الوحيد للإنسان باش يجاوب على بزاف ديال الأسئلة، من بينها شكون أنا، وغيرها من الأسئلة الوجودية اللي كتعطي لحياتنا معنى. ومن واحد جهة أخرى يقدر هذا الشيء يدمر الإنسان، يقدر ينتحر ولا يمرض راسو ولا يخرج على حياته ككل. حتى دوستويفسكي اللي كيتعتبر من أبرز الشخصيات اللي عبرت على الحزن في تاريخ البشرية قال في أحد كتاباته أن العزلة الخانقة انتحار روحي، وأن الإنسان أحيانا كيبغي يعزل راسو باش يحقق ديك السعادة الكاملة، ولكن هيهات باش يحققها، بل العكس غادي يقتل غير راسو. من خلال تجربة شخصية وتجربة مجموعة من الأشخاص اللي تعرفت عليهم في حياتي، العزلة والاكتئاب كتبان في الأول شيء جميل وجذاب، وكتتحمس أنك تنغمس فيه بطريقة عمياء، وما كتفيق حتى تلقى راسك في واحد المعمعة اللي الأكسجين ما تلقاش فيه تما. وهنا إلا كنتي قوي وعنيد غتنجو، وخا غتكون خسرتي بزاف ديال الحوايج لداخل ديالك، وإلا استسلمتي غتكون ديك الفرصة الحياة اللي تعطات ليك مشات من بين يديك بشكل نهائي. لذا خصنا نكونوا اذكياء مع داكشي اللي كنقراوه وداكشي اللي كيتسجل في دماغنا بلا ما نشعروا، وناخذ الحياة كأنها معركة خصنا نفوزوا فيها. وإلا كنتي مكتئب تيقني ما عمرك غتلقى حل في يوتيوب ولا في شي قنت اخر، تقدر تلقى ارشاد ولكن ما عمرك غتلقى حل. الحل راه لداخل ديالك، خصك غير تتجرأ وتلقاه. فلنعيش الحياة بأمل، بحب أنفسنا، بالاهتمام بذواتنا، وبلغتي الأم أقول جيركني وذيرخا.